ليا. J'espère قصدك. اسمع فرحات، انني نقول لك لو كان يزيد التلفزيون يحبس لي اليوم في الليل، على بالك واش ندير لك؟ والله يو راس عمري غير رجعك سينما في الحومه، والله مانيش انا. استنى هكا، خليت المصلى. Je vais tout changer dans ce quartier. واش حندير لك انا حنونه؟ شوفي حل عمرك، انا جاي تشتكي لي شعرك مفريزي. واش حندير؟ شوف الطبيب. يخليها. شوفي، إلا ولد نسميه على اسم بابا، وإذا طفلة نسميها على اسم خالتي. شوفي، حملت بصح بزاف. شوفي، غير هذا اللي ما تصراش. ايه، جبتي روحك، واش كاين؟ راضية راضية راضية. واش تحبي؟ واش تسحقي؟ طاطا. واسمو اسم باباك؟ وخالتك تاني حبينا نعرفه، ولا حبيتي؟ نجي نقول لهم. شوفي، تخرجي سرار العائلة، تخرجي من الدار، سمعتي؟ انا كرهت الحكره هذه، انا نروح خلاص، كرهت بزاف. طريق السد اللي تدي ما ترد. انا وليدي البنات كامل مداين عليه لاشان يا الغلطة. باين عليكم. ناني حيره، على بالك كيفاش راضية مسكينه حامله هذا المعيجيز هذي. صح، واسمو باباها؟ هاي على خالتي ضويه، انت صح مسمومة. واش قلت لامين؟ قلت لك دوك نعاود نطلع حالك ونزيد نقص لك في السومه. اسمح لي يا لامين وليدي، اسمح لي يا وليدي، طاحت، واش راح ندير لها انايا؟ اخي خالتي ضويه، خالتي ضويه. واش بيك انت ثاني؟ موالفه تنوضي مع الصباح؟ اخي موالفه حتى 10، باش تنوضي؟ باش نوضك دوك؟ نحكي لك واش نمت. خير برك. واش نمت؟ راضية هربت من دارها. اسودي. والله غير هربت من دارها، خاطرك شحال جوزتها حبت تسمي وليدها على اسم باباها، افهمي انت. ولاه وباباها واش اسمه؟ شوفي التبعية، هي جات حتقول لي، انا كنت حنسمع فطنت. خليهم دوك يخرجوا، خليها عليا انا، كي يعودوا خارجين ندير روحي هابطة ونسقسيهم ترى واش. خلي طبيعي، هذا السور اسم خلايع رعب باش المخلوقه هربت من دارها. ليه اسم خلايع؟ كيف اسم خلايع هذا par exemple؟ حبيت تقولي مثال؟ ايه مثال. مثال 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 مثال. ريما ma chérie. Bonjour les filles. Bonjour. ريما، قولي لي باباك واسمه؟ بويي. إيه؟ علاش حابة تعرفي اسم بابا؟ يا بنتي ما ديريش عليها، يرحم والديك، هي مهبوله. دوك هي واش دخلها في اسم باباك؟ انا على بالي بما فارغة شغل، ما مش هنقول لك انت فارغة شغل. على هادي اللي عيطتي لي سليمة. على هادي. سقسي برك، نسقسي. نعيط لامين ترى العود يجيني. يا لا زليخه، صباح الخير، راكي هنا؟ وقتاش جيتي؟ واش بك يمها؟ هبلتي؟ لا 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 زليخه، اي رميتولك، شفت قاعدة تنقي، قلت والله غنرمي لها الجرنان بالك تسحقيت، يا مسحي به الزجاجة. لا زليخه، راني نوجد في الدار. توجدي في الدار؟ ايه، راني نحي في العين، ما كيش تشوفي. ياه إيه. ولا توجدي في الدار ليه؟ واش راح يصرى؟ يقول لك les rêves des simples d'esprit، الدراوش يقدروا يصراو. واش حبيتي تقولي؟ حبيتي تقولي بلي انا دريوش؟ قريوش ولا دريوش؟ ما فهمتش. ليه راكي مدبدبه هكذا عليه؟ ما فهمتش، عاودي. اسمعي يا المدبدبه، ساعة تولي مدبدبه. هي واش حبت تقول لك؟ حبت تقول لك هذيك المنامة اللي نمتيها، اي كاينه منها. واش حبيتي تقولي معناتها راضية راحت؟ هذيك خلاتنا وحدنا مع هذيك المشوار. وين حبيتيني نروح؟ وين حبيتيني نروح؟ ايه واسمو عجوزتك؟ Bon نقول لكم صح، ما نسمع حتى وحده فيكم لا تضحك. Surtout انا. انا نضحك. ما تضحكش. واسمو بوضربه الخير. يا لزليخه، يا اسم الشباب يهبل، اول مرة نسمعه ومليح. سيدي الخير شيلاو به لا زليخة. خير واختار، ودي معاك للدار بالك تحتار. سليمة. الكوا تاعو الخير اسمه بوضربه. سليمة. ضربه. الخير هذه اغنية. ضربه. إيه الخيرة المخير الخيرة المخير الخيرة المخير. ويا صالح يا زين ويا عينينا الطير ويا صالحة. ايه صباح الخير خالتي الضويه. صباح الخير يا مهبلة. واش ثاني يا سليمة؟ تقولي ليش ثانية شتي منامة ثانية؟ حبسي حبسي يا بنيتي. هاي مازالت هنا ما حوزوها ما والو هنا. شكون هذه؟ إيه؟ ما حوزوهاش. هواش؟ بصح واش؟ سمعتيش؟ واش سمعتي؟ ما بصحش ما بصحش. لو كان تلتهب بحوايجك انتيا تلتهب les futilités كيما تقول لي ما عنطري يا اخي. لو كان دوكا راكي archi milliardaire. لو كان راني archi milliardaire. لو كان راني ما عندها معناتها راكي بال quatre-quatre وتدوري سيدي تاعنا نسي عقره من الداخل ما فيش حاجة. راضية ماشي ترميل. رورو رورو رورو. مسكين وليدك يروح l'école صحابو يعودوا كامل يخافوا منه. علاه ماشي ولا على اسمه بوضرب. فكرتي راضية. ايه فكرتني راضية. تي ربي عليه واش راكم قاعدين توجدوا على واه؟ هنوجدوا عرس لوسي رايحين يجيبوه لهنا يديروا العشاء. مليح مليح. كلشي مبروك بنتي كلشي مبروك. راضية صا كيفاش حتى قبلتي اسم وليدك بوضربه؟ اسكتي يا شمي. ال problème راهوش في اسمو. لو كان يجي ولد معليش، لو كان تجي طفله راح تسميها على خالتها. وسميها خلوني tranquille. الشيء شوف زرقو، نقسم بالله يوم ما تطيرش من هنا غير نهبط عليك اليوم يا دروس كادوك نريبهم لك ونزيد اسمك تنساه. ايا طير من هنا. غراشي هذا انت بعدك غراشي. يعني راك تخشن في راسك. ها استناني دوك نجيب لك الخزانة. استنى. ايه راني هنا زرقو شوف معايا. ها هاي الخزانة اليوم نقسم لك راسك..